السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جماهير الأهلي في كل مكان، أهلا بيكم فيديو جديد. معانا النهاردة الرد على خالد الغندور، طالع يقلل من فوز النادي الأهلي العريق على الترجي بثلاث أهداف مقابل لا شيء في رادس. طالع يقول لك الأهلي، النادي الأهلي نادي محظوظ. عيب قوي، النادي الأهلي مش نادي محظوظ، النادي الأهلي نادي منظومة متكاملة رياضية، نادي منظم جايب معاه أحسن لعيبة، أحسن بدلة، أحسن جهاز فني، أحسن إدارة. فبلاش تطلع بقى بحجة إيه الأهلي محظوظ مش محظوظ والكلام العبيط اللي أنت طلع تقوله ده. ما يفرحش قوي، ده نادي الترجي كان تعبان وكانش في أفضل حالاته، لكن ده في أفضل حالاته كان هيكسبكم وهيعمل عليكم حفلة في رادس. لكن لكن خالد الخنطور مفكر كل فرقة زي الزمالك بتطلع هناك تاخد بالثلاثة والأربعة وتيجي وتبقى مبسوطة. يا كابتن خالد، عيب عليك اللي انت بتقوله ده. مش عشان فريقك خرج حصاله من افريقيا لمده 3 4 سنين ورا بعض فتقلل من فوز الاهلي. الاهلي كبير غصب عنك وعن كل اللي انت بتعمله دون، ومهما تعمل مش هتحاول تقلل عن فوز النادي الاهلي. النادي الاهلي كبير كبير عليك وعلى فريقك، عشان انت عارف كده. وفي طالع محروق امبارح تقول لك يعني ايه كسبه؟ ده فريق كان مش في افضل حالاته، كان غايب منه خماسي، كان بيلعب من غير جمهور. كفايه بقى التلاكيك اللي انت تقولها دي عشان تقلل من فوز النادي الاهلي. انت خلاص خليك في فريقك اللي هو مش عارف يكسب فريق درجه تانية الا بالحكام. يعني فريقك اللي انت عمال تشجعه بيكسب فريق درجه تانية بالحكام. فبقى خليك ايه، خليك في حياتك كده وفريقك الجميل بتاعك دون، وخليك في النادي بتاعك والمستشار بتاعك اللي بيودي النادي في داهيه. مالكش دعوه بالنادي الاهلي. نفسي افهم انت مالك ومال النادي الاهلي. النادي الاهلي مجننك ليه؟ كل ما يكسب تطلع ايه، تقلل من فوز ما تقللش من فوز. يا باشا النادي الاهلي معاه احسن لعيبه في مصر، واحسن مدرب في مصر، واحسن اداره في مصر. فما تطلعش بقى تحاول تعمل فتنه وتقول لك انا بقى الاهلاويه بيعملوا فتنه. انت طالع اهو تعمل فتنه على الصفحه بتاعتك على الفيس عشان تلم فيو خلاص. عيب يعني، عيب. انت المفروض يعني كابتن نادي الزمالك يعني، فالمفروض تحترم نفسك وتحترم مقامك. فما تطلعش بقى تعمل ايه عشان اراضي رئيس النادي بتاعي واراضي الجماهير بتوعي اطلع اقل من فوز الاهلي. مش اقل من فوز الاهلي يا باشا، يعني ايه؟ وكسب الفريق 3-0 وكان عامل اداء الناس كلها بتشيد بيه، كل المحللين الرياضيين كانوا بيشيدوا بيه، وانت لا لا. ده كسب فريق من غير جماهيره، كسب فريق من غير خمس لعيبه مهمين. ده كسب فريق مش عارف، كان متوتر شويه. انت مالك انت ومال الحاجات دي؟ هي حاجه واحده بس من نطلب من كابتن خالد خنطور، خليك في حالك وخليك في خيبه فريقك الفاشل، الفريق اللي بيكسب بالحكام اللي انت عارف هو بيكسب ازاي. انت يكفي ان فريقك 4 5 سنين ورا بعض بيخرج حصالة افريقيا. يا ريت تفهم دي كويس. ده النهارده حتى النادي الاهلي جه تصنيف من الفيفا بقى العالميه وكده، بيقول لك النادي الاهلي مركز خامس عالميا. شوف انت فريقك دلوقتي في ال 39 ولا 40 ولا تلاقيه ممكن في الخمسينات. انت يا كابتن خالد ما تجيبش سيره الاهلي على لسانك، عشان الاهلي ده انت عارف كبير عليك وعلى فريقك وعلى قناتك كلها وعلى اللي انت طالع تعمله دون. فبلاش يعني هتزعل يعني. رد فعلنا على خالد الخنطور اللي هو زي ما احنا شفنا امبارح طلع يعمل هيصه على الفيس والكلام بتاعه دون. بس كده يا جماعه، واذا عجبكم الفيديو خلينا نعمل لايك شير واشترك في القناه، والسلام عليكم ورحمه الله.